أقول وصية جاتني من الشايب وصاح، لا تأخذ من الناس مثقال ذرة، شفت الشجر ما يطلب الغيم من ماه، يعطيك من خيره ويكفيك شره، ولجات كلمة من رفيقك تعداه بعض الكلام أحيان منها المضرة، خلك على العادات والسلمة، والجاه الطيب يرقى فوق نجمة المجرة، الصدق في بعض المواقيف من جاه، والمجلس اللي يزعلك لا تمره، واللي نساك اليوم لا بد تنساه، خلك عزيز ونفسك اليوم حره، وبعض الرجال أشباه والكل يطاه، وبعض الرجال ايات كلمها تفره، اتعب على اللي يرفع الراس، وانصاه كريم قوم وطيب جوده مقره. صح لسانك صح لسانك.